غزيولات ديالي، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا باحسن احوال. المهم جيت معكم فيديو جديده اللي هي اليوم ديال العراضه. اييه واخا الكونفينمون واخا هكاك جاو يعني ما انولاوش. كنصحاب لي ما يجيو ساعه والله الا جاو. صافي ما علينا البنات، ودازت عليا تماره غادي نخلي لكم مقاطع نتاع. راني ما نعساش يومين والله ما نعسى يومين. راه مشيت غسلت وجهي، غادي نوري لكم الحاله ديالي كي كانت من بعد اللايف. مش تفرج كولونطون من بعد بقيت بنفس الماكياج بنفس هذا. دابا راه بدلت ودرت له ميم وصافي. فريمون دازت عليه تكرفيت. غادي تشوفوا وجهي غتخلعوا، كان فيه واحد العيا تما فين صورت لكم شي لعيبات غنخليكم. المهم دابا انا لبست عليا هاد داير بحال جوغينغ، هو جوغينغ ديال الدار اون فات. فوالا غادي نجلس به. مريح، بحال بيجاما واخا مراد ما حملهاش راه هيك حزز فيا. شوف كي كيدير. ما حملهاش قال لك شاد اللوان شاد اللوان. قلت له راه خارجين على مود مي جات زوينه. الا بغيتو نصورها لكم هي بعد المرات الا طلعتي يدك كتبان لك كرشك. خاصك ديري تيشورت ولا ديري اتونسيون يعني طلعي السروال مزيان باسكو السروال كيصيفطوا لك طويل. يعني تقدري تطلعيه حتى لهنا وما يبان لك والو. ها نتوما نوريكم. ها نتوما البنات لا دون فنه. ما غاديش نقول لكم دابا منين خديتها ولا اغيان دوتو، غادي تشوفوا معايا هادشي ابخي. المهم كيف قلت لكم هذا كيجي قصير مي السروال تقدري تطلعيه. فهمتوا يعني تقدري تطلعيه تقدري ديريه كيف كيمشي هو اون توكا. فريمون زوينه. انا عجبتني، انا بيرسونالمون عجبتني بزاف وجات مع لاكوب ديالي. ما علينا البنات. المهم غادي نافونسي، غادي نمشي نوجد لي بلا. غنوجدهم في الطباصل وندير كيقولوا لها يا ربي نحضروا كل شيء حيت راهم ماجيين ما باقي لهم حتى 20 مينوت. يلا حبيباتي ونشارك معكم كل شيء. بيزو. بونجور لي في. ناري ناري. ماشي لي ساغ البنات غير الكحل طاح لينايا. جو با دورمي دو لا نوي. ناري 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 ناري. سي لي ساغ ou quoi? Non, c'est pas des cernes خلعوني. عرفتو. جو سوي با دورمي دو لا نوي. ما نعاود لكمش البنات. شويه لي كوموند ديالكم الباقي. الميناج كملت، هبطت شي حاجات، عملت لي تخي، نقيت صايبت ايتو. وعاد دابا اللي كنحضر البنات وما باقي لهم والو يجيو. لقيتوني ما شاركت معكم والو مي سي غيان. جوست دي تروك فيت في. المهم هادو البريوات، المهم بريوات المهم ديفورماو مي سي با غاو كي ديفورما في هذا حيت ما شديتهمش بلا فارين والماء. جي اوبليي مي سي با غاف. علينا. اسكو جو فولي دير نط. ما نطش. اش من نط من البارح. انا هكذا ما تدوش على لاطيت ديالي غادي تشوفوها موتيفي من بعد. كنموت بنعاس جي اونفي دورمير. راني ما رانيش مزيان ما نعستش. كنت عندي انا الحوايج باقي خاصني نجمع هاد الحاله هادو. الحوايج كينشرو ينفو يساليو ونمشي نحطهم فين كان نطويهم حيت ما يكفينيش الوقت نطويهم اصلا. شنو باغي نقول لكم؟ المهم اليوم راه السبت غادي يجيو عندنا كوميم واخا في كونفينمون. قالوا لراجلي بلي غادي يجيو. يا بخي انا كنت مع قال ماكرو بلي الكونفينمون قلت زعما راه ما غاديش يجيو. ساعه قالوا له كوميم غنجيو. ايوا صافي وبديت زيرو. وشتو البارح عملت اللايف خدمت لكم فيديو لو كان عندي النهار شارجي ديجا صافي. وبقيت مع شي حوايج كنت طلعتهم خاصني نردهم بلاصتهم ونحيد شي حوايج اخرين. وهبط وطلع والله العظيم الى الليله دازت ما حسيتش بها وباقي راني فايقه. دابا خاصني غير نغسل وجهي من الميك اب ديال البارح. شفتوا كيف غادي تشوفوا المكياج ديال البارح في اللايف. نغسل وجهي منه، نغسل وجهي بالماء بارد مزيان، نعاود نموتيفي لو تا ديالي. يا بغي نشرب ولا واحد الكافي ولا شي المهم شي حاجه اللي تفيقني. ودابا راني كنقلي في البريوات اللي شاركتهم معكم البارح. بالنسبه اللي نقلب بالنسبه لهادو نتاع لي سوسيس كندير لهم فخوماج هذا ساموري ولا فيلادلفيا. كنديروا لهم ولا ديري لا كريم فريش. نورمالمون كنديروا لا كريم فريش مي انا كيعجبني نزيد فيهم شي حاجه من عندي. ودرت فيهم السوسيس ولويت. هذه بات فويتي. دابا ندهن عليهم البيض. الحمد لله انا بات فويتي جبتها هكاك وحتى لا باتا بيتزا جبتها هكذاك. حتى لا باتا بيتزا نصايبها دابا نقطعها وندير. كنت غادي ندير فيها الفلفله والبصله وإيتو. ما ندير فيها لا بصله لا والو. ندير فيها صوص طوماط، طون ديال المطيشه، الشامبينيون ديال البواطه والفرماج والزيتون بوان. ما ندير لا فلفله ما نقلي ما ندير والو. عرفتو ماشي نطيح والله الا ماشي نطيح. صافي الدنيا عندي مجموعه ايتو كلها مجموعه الحمد لله ترونكيل. من هاد الناحيه بعدا جمعت كلشي نقيت كلشي. كانوا عندي شي حاجات هنا هادوك اللي داو لي الوقت بزاف
طلع هبط طلع هبط طلع هبط الكراجيتو. هاي سام باقي ناس. حتى من هنا نقيت كل شيء. هنا البيت راه مرتبة مرتبة اللي ناض. الوغ الفرشة ديال البيت خصني باقي نصايب. المهم كلشي نقي توكا كلشي بخابغ كلشي بخابغ. شوف سام باقي ناس مسكين باقي ناس باقي الحبيب. كيش خر حبي كنت جمعت له هادشي هنايا درت له هذا هنايا زينو بقاو لي هادو. تك صايبت هذا صبر ونسد الباب. ما بغيتش نفيق والبنات ناض دار نعاس معطل. هذا راه صايبتو انا راه كان كله في الكحل انا اللي درت له العود هي اللصقه. ايوا هاد الديكور جي رياليزي لا ديرنيير فوا معكم صافي. رديت انا طابي صبنت وكنت ايوا صافي حيت البلاد. حبيبات ديالي المهم وجدت الحوت حتى هو. وهذا لاصوص طوماط اللي كتمشي مع الكروفيت. الصوص طوماط ديالنا العاديه. ايوا هاد اللقطه ديال هاد لاكوكوط ثقيله صافي. بقاو لي هنا كيلكو كروفيت. هادو ما غاديش نقشرهم هادو للتزيين غادي نقليهم دابا. نيت غادي نحك هاد المقله هادي. وهذا هو اللي غادي نقدم فيه السمك. وانه صغير بزاف على الحوت. الحوته كبيره اخباركم لويتها بالوقيف وقفت على كرشه ولويتها من اللور غير النص ديالها اللي وقفتو على كرشه ولويتو من اللور باش يقدر يتخلي في الطاوه ديال الفران. ما كانت كبيره بزاف تبارك الله. ما عرفتش علاش كنت خديت هذيك الكبيره كاع وقيلا ما كنتش جبرت. علينا غادي والله الا بديت معكم بلا السلام عليكم بلا والو ياك. المهم حتى نتصحصح البنات حتى نتصحصح. هايدا تشوفوني بحال مريضه والله العظيم. عرفتوا ما نعاود لكمش عينيا كيتقلبوا. ها ولاد خليتهم ها شوف والله العظيم كيمشيو بوحديتهم. شوفوا حتى من الكحل ديالي كيبان بحال اللسان. حواليت شفتو كيتزلق هادي لهنا. السلامه يا ربي. حبوبات والله ما كملت. عرفتوا كاع ديك النعسه اللي ما نعستش والله ما كملت. يلا كنوجد الطبله. المهم كيف غادي تشوفوا عملت السيرفيس ديالي هذا كيشبه الطابي ياك. كيعجبني هذا السيرفيس هذا. صافي شعلت حتى هذا باسكو كيمشي حتى في الضو حتى في النهار كيمشيو حيت الفيوز بحال سي ديكوراسيون صافي. وشعلت هذه تخرج شويه ريحه الحوت كدير هذيك الشمعه فنه هذيك صافي. حطيت هنا كيسان هادشي حطيته بحال هكذايا سيتو. المهم الطبيله ديالنا هي سام مونطخ توا. سام عنده الكوستيم دالوين. باغي يخلعهم. اتونسيون لا طابل doucement. Oh tu vas voir ta tête de YouTube. D'accord? Il fait comme un squelette. Il fait peur. صحيح. هنا حطينا شويه ديال لي بونبون غادي تشوفوا معايا. هادشي هنايا باش يلهيو شويه على ما نكمل. وهنايا دايره هادي حبوبات ديالي. بزاف د البنات كيسولوني على داك الشاربو هذاك العود اللي كيتحرق في التلفازه كيفاش كندير له. كتمشي غير اليوتيوب في التلفازه الا عندك يوتيوب في التلفازه كديري شوميني كتورك عليها كتلقاها تما كتشعل عليها وصافي كتبقى بحال هكا. يسولا فازي سي ترو تار سام سي ترو تار بيانتو سي ترو تار. هاد لي كاتريم ستريس ديما كنقول نحيدهم كنتعطل على الحال اللي ما كنحييناش. غيدخلوا دابا بغيت نصور لكم مني غيدخلوا زينو حتى يدخلوا صافي نصورهم لكم من بعد. فازي سام فازي ميمي. ايبا يسولا oui. Yalla, montre-moi ça. Il leur a ramené des cadeaux. Il avait pas un masque de clown, non? Oui, il est là, normalement ça. Mais c'est pas lui. Ah, c'est pas lui. Ah, si, Non, oui. c'est pas lui. Tourne-toi, maman. J'ai oublié de... Tourne-toi. Je vais le mettre. Oh, avec les cadeaux.
Ah, tu m'as. Le saut du bonbon, bravo. شوفوا واو شوفوا لا سوربريز اللي داروا له هو حل البونبون ولقاو هاد الوجه ديال سامعه مي كومون تتروفي لو فيزاج T'inquiète. سي مراد Ah si, c'est ce que je t'avais envoyé. oh là là tu fais quoi là tiens Elle a déjà mis dans son petit. Elle les a embarqués avec lui. le réserve il a mis le Il y a réserve des paquets, là, je comprends. aïe, aïe, aïe. Merci Merci beaucoup, hein, merci à vous, hein, merci beaucoup, hein, ça fait Regarde. plaisir. C'est un Hey, vampire. tout à l'heure on va jouer avec ça. Vampire Uchiwa. Péter un truc, il faut pas faire tomber le. On va la coller. Ah, oui, Mais tu veux il est trop bien fait. J'avoue, j'ai vu On va sur jouer Ouais, d'ailleurs il avec est lui trop pour bien qu'il fait. s'en fasse Je l'ai pas imprimé pour automatiquement. TikTok, c'est un truc pas cher. Hein. À la fin. Ça coûte 10, 15 euros ميرسي max. سي بلاد فوالا البوس ما تقوليليش محروق راه ما محروقش راه حيت طاب في الفران الجلده ديالو اللي عملت اللون كحيحل سينو سومون الي انون ما لقيتلوش طبسي القدو المهم je l'ai fait travailler quand même travailler un petit peu en tout cas ah je t'ai entendu là t'inquiète en tout cas voilà كاين لي كروفيت صومون درتو بحال هكذا ما علينا نقاليغ باش ناخذو من هنا صافي عملت لا صوص هذه وريتها لكم tout à l'heure bah arrêtez de me regarder mon stress On regarde. صافي دابا غادي نطيبو عمراتهم لي ابخي غادي نزيد عليهم شامبينيون الزيتون فوالا شويه ديال الزعتر ايتو اي ابخي غادي ندخلهم الفران مع الفرماج ايتو وهادو نزيد لهم صفر البيض والبريوات راهم طابو ديجا صافي داك الساعه باش غادي نحطو يكون هادشي شو غادي نحط ليه بقات لي لا سالاد ماروكان فيت في خفيفه ظريفه نشوف نديرها مني يكونوا هادو كيطيبوا البنات المهم انا حطيت المهم في الطبله كنت نسيت ما صورت لكمش لي ميني بيتزا جاو بحال هكا المهم هذاك الفرماج اللي لقيت في كارفور اللي ديغولاس سي ايمونتال ماشي بحال الموتزاريلا المهم جاو بحال هكذا il est en train de pousser voilà هادو لي ميني تروك وهنا لو باسو ديالنا ودرت لهم سالاد ماروكان و لي بريك صاي j'ai rien oublié pas manger servez-vous يلا نمشيو ناكلو Demain, je vais aller à Paris, je vais rien comprendre. Comment qu'est-ce que je fais là? البنات المهم جابوا سي فري بلوس البنات جابوا لنا واحد ديسير سي لو ميور ديسير او مون Voilà. je vais garder Le meilleur Paris-Brest au monde. le meilleur Paris-Brest au monde on va goûter ça وإلا سمعتوا مراد كيضحك عليه إلا سمعتوا كيحيح عليهم صاي غادي تفهموا مي ça a l'air bon non ça a l'air bon j'aime bien là-bas ça c'est pas Paris-Brest Non, ou c'est c'est Paris-Brest. c'est ça et ça c'est quoi c'est ça pour Puits d'amour. oui d'amour Le meilleur puits d'amour au monde. voilà هادو ناكلو نردو عليكم il est beau Comme vous avez dit, il est léger. Le truc, la pâte là. La pâte, je te jure, elle est légère et elle est un peu croustillante. bah tu vois il En est vrai, c'est bien un Paris-Brest, faut pas force pas non. Ouais, تاخذ هاد باري بريست غنوريكم راه عندي مرونه Et tu sens, tu sais, c'est comme le mimosa. اللي عندها الغرض تلمو كلينا لي بيتزا وديك الشيء الحوت تقريبا بقى كامل Je dis, ouais, هو هذا نتاع ميزو لافيت tu remanges un grec, je dis, ouais, ميزو لافيت تقدروا تاخذوا من عندهم لي باري بريست وديك الشيء وهذاك الاخر ما شفتش مي عندهم ديك الشيء واعر La manche et tu conserves la carte question qui représente un point. Ok. Qui devient alors la question master pour le tour suivant. Avant chaque nouvelle question, tous les joueurs repiochent de manière à avoir toujours 11 cartes réponses entre les mains. Le premier joueur a 5 points, ah d'accord c'est 5, ou 10 ou 20 pour les plus fous. Et l'heureux vainqueur. Les cartes blanches sans texte vous permettent de créer vos propres cartes réponses et de les ajouter au jeu. Ah c'est bien ça. Mais avec quoi on écrit un... La Seconde Guerre mondiale, la Première Guerre mondiale et la pandémie. Quelle pandémie? Quelle pandémie avec la soirée? Vas-y, attends. Attends, je dis pas, non, tu vas trop vite. Vas-y, refais. Non, mais là, tu me fais tout. Attends. Non, voilà, vas-y, go. ça La guerre de 100 ans, la guerre d'Algérie, et la guerre de Judas, du Vietnam. c'est fini Attends. change ah je peux pas changer Quoi, rien? Attends, ouais, c'est à toi. qu'est-ce que tu veux que je dise Le mur de Berlin. De quoi le mur? Ouais, vas-y. Non, parce qu'il fallait dire la chute du mur. Ouais, tant pis. Bon, bah, je récupère le point, donne-moi ça. c'est dur on a juste 5 secondes J'avais répondu au 3 en plus. ah oui c'est ça oui
Oui, c'est ça. Tiens, faut que tu lises Oui. mon arabe. Tiens, je croyais que c'était pas, j'étais en train de réfléchir. Non, vraiment, non, ça. Ah, Je disais, putain, faut pas qu'il remarque que je suis en train de réfléchir. Donc, relis-moi une autre question maintenant. Pour bien. C'est pour qui? C'est pour toujours pour lui. Cite 3 émissions d'actualité ou journaux télévisés. TF1, TPMP, le quotidien, et T'as dit 1945. C'est Ouais, M6. c'est bon. Par contre, TF1, c'était pas bon. Oui, c'est pour ça que j'ai dit l'autre truc, j'ai dit TPMP. T'as combien là? Oh là là, moi que 3. 5, 6, 7, 8, 9, il me reste un point. Wow. Aïe aïe aïe. On peut C'est arrêter lui la qui va classe gagner. Hanan, c'est pour toi. Ah. Ah, change, ok. Non, parce que je pense que j'aurais bégayé là. Tu l'ont mis au bras? Ouais. Bah, bracelet, Bracelet. tatouage. Ouais, j'aurais bégayé. ça, J'ai bien tatouage. fait. C'est à moi ça, tu fais quoi? Voilà, Euh, 3 actrices d'ondes, j'ai dit change. gants. Jure, je te l'ai pris. Voilà, des gants. Ah, j'avais volé un point. Arrête de vérifier toi. Ouais, je savais, tiens. Je me suis dit. C'est 3 entre célébrés. Dali, Van Gogh et Monet. C'est bon. T'as oublié une qui est très connu. Qui? L'autre là qui est peintre. Picasso. Picasso, ouais. j'avoue. Ah, c'est bon, mais il a dit Dali, c'est bon. Dali, c'est. Salvatore Dali, oh, on va pas commencer à chipoter là. Attends, pourquoi tu prends là? C'est pour ça que tu prends. Vas-y. Attends. البنات يلا كيخرجوا نمسح شويه الشاشه يلا كيخرجوا ايه سام qu'est-ce que tu fais non pas ici de le lit en plus c'est blanc Hewa va on mange pas ici tu manges quoi déjà pourquoi tu manges le pain non tu vas dîner pose le pain pose le pain j'ai dit قلت لكم البنات يلاه مشاو سمحوا لي اليوم يعني ما شاركتكم شي حاجه كبيره الحوته غادي نقول لكم ان شاء الله دابا راه عيانه عرفتوا ما نعست راكم عارفين اللي كاين عرفتوا راه كنلعبوا راه شاركت معكم شويه كيفاش كنا نلعبوا ندوزوا الوقت الوغ كنت كنديروا في واحد اللحظات كندير هكذا كيقولوا نوضي فريمون كان كيديني النعاس شربت ما نعرفش شحال الكيسان اتاي باش نفيق ونتصحصح مي واقيلا كان كيجيب لي النعاس وي Je veux quelque chose à regarder. Quelque chose à regarder comme quoi Comme Netflix. D'accord, fais-moi la paix. المهم عمرت لها البيتزا ما خداتش بقاو منهم غير 3 درت 2 بلونش عامرين بقاو منهم غير 3 الصومون قبيله مع كلينا بزاف لي فويتي كلينا لي بيتزا كلينا ديك لي سوسيس مع الفويتي جاو عاوتاني فنين شنو درت لهم اخو اللي بغيك حماقت عليهم لا غوسيت ديال صاحبتي حماقت عليهم فريمون زوينين قلت لها البروشين فوا ملي تجيو تباتوا معانا قلت لها غادي نعمل لك اللي بغيك اخرين ديال الكفته ايتو مي سي با كوم نو يعني حنايا عندنا داكشي عاوتاني زوين المهم عجبهم الحال الصومون وديك لاصوص طوماط اللي درت لها هاد الكروفيت عجبات لهم بزاف فرحوا من قلبهم و انا باسي ان تري بون مومون الصراحه انا عييت بزاف باسكو الليله اللي قبل ما نعستش باسكو كنت مع لا كوموند فقت مع 5 الصباح كيف كنت قلت لكم ملي كنت كنخدم لي كوموند اي دابا وبقيت من 5 الصباح تصوروا معايا حتى لدابا راهي الساعه 8 تصوروا من 5 الصباح ماشي ديال اليوم ديال البارح توت لا جورني وفقت يعني يومين وانا واقفه يومين البنات ودابا غادي نعس دابا نستنى غير مراد يطلع من الكراج حيت عطا لهم الكراج داروا فيه لا فواتور توت لا جورني و مني غادي يطلع صافي غادي نسول سامي الا بغا يتعشى اليوم سام ما تغداش نهائيا كلا جو كرو ديك لي سوسيس دو arrête les miettes Sam s'il te plaît donne-moi le pain attends نصور Sam donne-moi le pain donne-moi le pain et où Toto Jean-Pierre Il est parti il est parti où dans sa maison. il t'a donné quoi Un bol de bonbons. et encore Il m'a donné un jouet. et t'es content Oui. ah bon Tu peux faire une photo خطيبته عملت لها لو سوان تاع Tu فريح peux ما faire une قتالي photo photo t'as beaucoup de photos déjà S'il te plaît. t'as pris beaucoup de photos S'il te plaît. comment il est cette photo Elle est comme ça.
شوفوا الجيل ها هي الجيل ديال 2016. هانتم ها سكم بونجور لي في. عاد كيفيقني مراد، عرفتو لما كيقولوا ناعسة من البارح، نعست هكذا وباقي راهم شاعلين والله. البيجو ديالي الله بيجو لا بوجي طفات، لا بوجي طفات وهادشي كله راه كاين. ما علينا غزالاتي، مراد فيقني خلاني الناس على خاطر خاطري. فيقني قال لي وجد الفطور، غادي نوض نغسل وجهي ايتو وغادي نمشي نشوف الفطور اللي وجدت نفطر وكلشي وندوز نهضر معاكم. يا عرفتو لما كيقولوا يومين تقريبا ما نعستش، يومين ما نعستش، ونعست البارح وهما مشاو مع 8. نعست فيغ 10:30. ما داوش على الصوت ديالي كتكون عندي البحة أكتر من ملي كنكون فايقة. ما علينا، يلا حبيباتي نشوفكم دابا شوية، بيسو. حبوبات جبرت مراد ووجد راه بالبيجاما اللي وريتو لكم، وجد لي مسكين الفطور اليوم ما كاينش عنده الخدمه، وعرفني تعذبت بزاف على ولد صحابو. الوغ الى تخويا يعمل لي فطور، مشى للباتيسري. شوفوا لي بتي باو هذا تمي لاتيستاسيون بولونجري زوج. فوالا المهم البنات، بغيت نقول لكم بلي راه ماشي كلشي حال، ماشي كلشي ساهل تجي في صيفطوا لي ميساج بلي حالين في الكونفينمون. الوغ كاين با مال تحوانت اللي حالين اون فات. كيف غادي تشوفوا هنايا دار لك البيض العداد، مشى جاب الباتيسري هكا لي كريم، شكون لا ياكل هادشي دابا، وهادشي اللي فينو هازوي. ميرسي شيري، ميرسي. البنات نحيد هذا باش يبان لكم نعست كيفاش كنت، يعني ما والو، غسلت غير وجهي، عينيا ما قربت لهمش باسكو ما كانش فيا اللي يتخربق باقي ماشي كحوليه د العينين ولا الروس هادو. اي شحال تهلكت والله ما نعاودلكمش. هادي الله يا بسم الله، نجمع شعري. ظهري ضرني تقويت. شتو باش نعست؟ اوغوزمون ما درتش طويبات في الوسادة بيضة، كون عمرت حيدو، حيت انا بعض المرات كيبكيو لي عينيا بالليل مي تالمو كنت عيانة. ما تقوليش لاز ديريكت. هاي هاي Que l'objet c'est dans la perfection. Sinon l'objet c'est la perfection. Il est moitié dur, moitié blanc. سي بيان. عرفت الفوطة د الوجه بوحديتها والفوطة اللي كتكون ما كتهمنيش كنمسح بيها مزيان ليسيل ديالي باش ما بقى فيهم والو، تشوفا يعني كتلقاي شي حاجة باش كنشفهم مزيان، ولكن هكا بالضغط ماشي كنبقى نحكهم حتى نحيدهم، انا بحال كدوز عليهم وصافي. هاي الكريم ديالي تالت لي هذيك ديال كلاغاس ولا باقي؟
غادي حطيت الكمية عليها، اللي بقى يبقى فيها نقطة. اسمحوا لي على الفيديو، عرفتوا راه صوتي تسالات، ما بقى فيها والو، بقى فيها والو. الو غادي ندير بولاغ، كنعكز لهم في هادو ولا جيل اضغطو، هذا هو واعر، الجيل حتى هو نتعادل مع بولاغ، وانا كنعكز لهاد اليوتيوب هادو اشاك فوا. غادي نخوي في هذا ونهني حتى هو سي تنجل، نخوي في هذا باش نبقى نديرو ديريكت، و سا مبيرميت انني نخوي ديك لي كريم اللي عندي ديجا ونديرهم هكذايا باش نبقى نابليكيهم، باسكو هاد اليوتيوب هادو عندي منهم بزاف بقي غير كنعطيهم باسكو تالمو كنعكز عليهم متصوروش. حتى نتوما الا كتعكزو على هاد اليوتيوب هادو ديرو لهم بحالي صافي. وهكذا هذا دغيا كناخدو لا مارك بولاغ تهبل تاع لي كريم ايدغاتون تيهبلو، سورتو دابا مون فيزاج يحتاجها. واخا زعما صراحة البارحة غسلت وجهي، مي غسلتو غير هكا من برا، ما عملت لا بغوز ديالي ديال فوريو لا هداك سوا نيتوايو ولا غير دوتو، غير غسلت وجهي بالماء ومسحت صافي. يعني كاع ديك ولا كان اصلا ما درتش الفوندوتا، يعني دايره غير بيبي كريم سي با غاف، ولكن لو كان كنت دايره الفوندوتا حيت بيبي كريم اللي عندي هي ايدغاتونت اصلا، تقدري ديريها كوم كريم هادي. هاديك اللي عندي لا مارك مارسيل باش ملي سولوني البنات، هادي كتمشي كوم باز دو ماكياج وكتمشي كوم كريم بيبي كريم خفيفه وزوينه، فيها بزاف الفوائد للوجه كترطابو. ما تدوش على صوتي راه ما تروحش، راه غير الصوت ديالي كيكون هكا في الصباح. الله ندخل شويه لا كريم ديالي، مي سبا فورسيمون نديرها يوميا، كنديرهاش يوميا، واصلا كديريها مع لاباراي نورمالمون، كديريها مع هادي لاباراي الجديدة ديال فوريو. احكي عطيني لاماس. هي نورمالمون كتبروغراميها كتعطي الاشعة على حسب البلاصة. بغيت غير ندخل لا كريم وصافي، ما نديرش بزاف باسكو نورمالمون علاش تجيبها كتعطيك داكشي غير خفيف ماشي مجهد. خاصك ديريها مع التليفون، فهمتو، تحلي لها الاخر ديالها مع التليفون. ما دارش الكريم انا لونو عندها السيرو ديالها سبورتيف، هادي تهبل كتجبد لك الوجه كوم من الفوق. اي صاي خلنا نحط الكريم ديالو بلاصتها. اي ظهري مقدرش نتحرك بعدا. فين هو الفك؟ هذا البنات خديتو من الكوافورة مخدوم بالكيراتين، زوين بزاف، كترشي على شعرك عاد كتمشطي شي حاجه، سورتو البنات اللي كيتخربل لهم شعرهم ولا كديريه هكذا في الصباح باش كتمشطي شعرك، كيبقى لك شعرك زوين بحال اللي فيه الكيراتين، المهم كيبقى لك زوين هكذا غير باش تمشطي. سورتو البنات اللي شعرهم حراشه ولا فيه لي بوانت بحال انايا، دابا في الاول كان عندي ديك لي بوانت، دابا
شعري يعني نورمالمون كيبقى لي بحال هكدا رطيط، يعني غادي يصلح لكم بزاف. غادي نعمل شويه ديال البوم على ليفغ، نديرو هنا وهنا حيت كيمشي حتى للوجه، ونابليكي بحال هكدا، كنديرو حتى على النيف كيجي مينيو كيوت. هادشي اللي كندير ملي كنفيق البنات، وهادي ما كنكذبش عليكم والله العظيم اللي كنديرها دائما واللي كيبقى لي كندوزها هنا. كندير لا ماسكارا لا كريم لا غيان دو تو، كندير غير لا كريم ديالي دو جور، وهذا كنديرو هكا باش كنمشي كنونشيني لا جورني ديالي في الدار، سينو ما نحملش راسي نفيق ونبقى هكداك. يا غيان دو سبيسيال، كنعمل غير البوم على ليفغ، كنعمل غير لا كريم اي وجهي كيكون غزال وصافي. وهكذا نقدر ملي نخرج ملي كنخرج ضروري كنعمل واحد الغوج على الماسكارا. كتعجبني الماسكارا. دابا خليت الشارجور محلول وحليت هذا باش تعود الدنيا، وعاد داك الساعه نفطر نمشي نجمعو. صاي سمعتو صافي قالك مامو تو فيان نو صاي حبيبي ديالي صاي. وهي النتيجه بعدا. المهم مناخدش الدراري هانتوما فوالا اي صافي. وجهي بخا عيني خاصهم يتحلو نمشي نفطر ان بون بوتي ديجوني كيف دار لينا مراد. ندير بها لابغانش بحال الشراجم، كيعجبني كلشي يكون مضوي. توا اوسي تادور شتو فهمني كيفهم العربيه سما او فورس انه كيسمعني طولتو كنهضرها. سمع فورس كيسمعني دائما كنهضرها. قلت لكم كيحمقني هكا الفطور وداير بحال بغانش، هو قال لك ما اوسي جادور ما كومبري بالعربيه. ويلا حبيباتي تهلاو لي فراسكم بزاف، نشوفكم دابا شويه حتى نصحصح. بيزو سام كيدير لكم باي باي. باي باي. هاي الغزولات ديالي قلت نكمل معكم انايا الهضره بعدا، وهكذا باش حتى انا يبان لي النهار ديالي وكل شيء. باقي كنفطر، المهم ما قدرتش حتى نكمل البيضه ديالي والله لا ديالي والله ما حاديتو. باقي راني ناعسه. بغيت نقول لكم سمحوا لي بزاف البارح ما شاركتش معكم شنو عمرت في لي بيتزا، شنو عمرت في الحوت، شنو ما عمرتو صراحه باش شرملتو كيفاش درت له ايتو، باسكو تيلمو لي تي غرو كان معذبني، حيت كان خصني نعرف كيفاش ندخلو في الفران الاول. وعرفتوا شحال بقيت كنحاول فيه، وهذا كنت عليه نقطعو باش نحط الجنب ديالو حدا وحتى يطيب، وعاد نحطو في الطبسيل هكذا. وحتى الطبسيل ديال التقديم ما عنديش شي واحد قدو، هذاك راه ما جاش فيه زوين هكذاك باسكو الحوته كانت كبيره عليه. ما علينا. درت خطا اخر اللي غادي نقولها لكم نتوما باش ما ديروش، مع انه الحوته جات تهبل ميسوج جوست على المنظر غادي تكونوا شفتوا معايا كيبان كحل، واخا الكاميرا ديالي كتبين الحاجات الحمرين والكحلين كتبينهم بلو فونسي، ما عرفتش علاش حتى من اللون نورمال هذا لا عندكم الكحل ملي كنقلب الكاميرا ماشي السيلفي كيبين عادي، سينو ملي كتقلبي الكاميرا اللون الاحمر اولا البوردو كيبان بوردو، واللون الكحل كيبان زايد كحل ما عرفتش. الحوته اول حاجه نعطيكم لي زانغريديون باسكو يهبلوا، باسكو الحوته جات تحمق. سينو لا صوص طوماط بالكروفيت كاملين كتعرفوها، واخا هكاك نعطيها لخوتنا الالجيريين وداكشي اللي ما كيعرفوهاش ولا اللي كيديروها فاس اخرى صافي. تونيزيان ايتو كلشي يمكن كيديروها ولكن فاس اخر، وحنا كنديروها فاس اخر. نقول لكم عندكم الحوته باش غادي نشرملها. الاول شرملتها بالليل ملي بديت كنت او بلان ديال الجفاف وداكشي، شرملتها في ديك ساعتي. عملت في الروبو ديالي العادي طحنت فيه، ولكن الا ما عندكش الروبو طحني حكي بالحكاكه، اولا طحني بديك اليدويه كي كنقولوا اللي كتجبديها هكذا، اولا طحني في ديك الماكينات الصغار اللي كتهبطيهم هكذا صافي. درت فلفله خضراء ودرت فلفله حمراء. دابا انا الحوته ديالي كبيره بزاف، وقيله 3 كيلو ونص والله ما عرفت شحال فيها، مي كبيره بزاف. وطحنت 2 فلفلات. الا عندك الصفراء ديري نص من الصفراء، يعني 2 فلفلات ونص. ما عنديش الصفراء عملت 2 فلفلات حمراء خضراء وصافي. من بعد طحنت البصله، واحد البصيله حتى هي طحنيها شلضيها، و6 ديال الفصوصه ديال الثومه طحنيهم شلضيهم مع كلشي. هادشي ديريه خليط. والبوكي ديال كيف قلت لكم البنات 6 الفصوصه ديال الثومه، واحد البصيله، و 2 فلفلات، واحده حمراء وواحده خضراء. طحنت كلشي مع البوكي ديال القزبر، ولا ما ديريش بوكي كامل، ديري غير النص ديال القزبر، ديال باكيه القزبر، ديري النص ديالها. وطحني كلشي مع بعضياتو مع شويه ديال زيت الزيتون.
المهم انتي العبار اللي غادي تبغي درت 45 غرام مع داك الروبو كيوزن، انا درت 45 غرام ديال زيت الزيتون، وكطحني كلشي، كتضيفي فيه شويه ديال الكمون، شويه التحميره، زدت شويه ديال الحرور، التحميره ديك الفلفل الاحمر الحار شويه، زدت شويه غير شويه حيت سام كياكل معنا، زدت شويه الملحه، الابزار درتو باوي الابزار ملحه، التحميره الحمراء، الكمون والفلفل الاحمر الحار. صافي. الا ما عندكش الدراري اللي غياكلوا معاك ديري الحار مع راساتك باسكو غيجي لك بانين بزاف. كطحني كلشي، ملي كيتطحن كيكون عندك ديك كنقولوا اللي غادي ترقدي فيها الحوت، يعني الشرموله اللي تشرملي بها الحوت. بغيتي تفوري، بغيتي ديري شي حوت اخرى ماشي ضروري الصومو، هاد لاغوسيت هادي كنديرها لاي حوته. صراحه كنت باغا نقلب على شي غوسيت خاصه نتاع الصومو في الفران باسكو عمرني درتو اونتي. الصومو كناكلو دائما راكم عارفين اللي كاين، مي كناخذ دي بافي صومو ولا لي فيلي صومو حاجات بحال هكا، مي جامي صومو كامل طيبته في الفران، سورتو الا كان كبير بحال هكا. الو كنت بغيت شي غوسيت سبيسيال صومو كبير، وهذا سي غاغ فيه كيدخلوا شي حد. شفت عندنا حنا العرب كيديروا الحوته في الفران بزاف، مي سي با الصومو. كاين وحده دارت الصومو مي كان في مفور واقيلا وكان بيض هكذاك الحوته، قلعت لي قلبي فوق الخضره ايتو ومع اللون ديال الحوته ما نقدرش ناكلها. صافي من بعد ما درتش عملت هذيك اللي كندير انا للحوت اون جينيرال الحوت الكبير. صافي وجا بنين كنشرملها به كامل. حليت فيه شي 3 الحلات حيت الحوته كبيره، درت شلطو من هنا، حليت له حله هنا وفي الوسط وحده الراس، وقلبته حليت له حله هنا وفي الوسط وحده الراس، ومن بعد كنشرملو كندخل في ديك الحلات باش اللحم من داخل يكون مبنن، وكندخلو في الداخل. بيان سور الحوته كنقاوها لي ديجا في اوشو ولا في كارفور، ملي كنت خديتها في ديك الساعاتي كانوا نقاوها ومغسوله وكلشي، مي انا شللتها وصافي ما معذبتش في يعني ماشي صايبتها ولا تعذبت فيها انا. صافي شرملتها كامله، حطيتها ترقد ليله كامله وانا خدامه شغلي اخر حتى لغد ليه. قربت ديك 7 الصباح عاد وجدت لاصوص اللي غادي رافقه معاه. احسن صوص عندنا حنايا في المغرب هي لاصوص طوماط وكروفيت، كتجي في طويجينات صغار، كتشريهم هكذاك في طويجينات صغار اولا كتصايبيها انت في الدار وكتجي بنينه. المهم نقول لكم شنو فيها. كتحتاجي مطيشه طريه، واحد 3 د المطيشات طريين، وكتحتاجي مطيشه لو بولب دو طوماط اولا المطيشه محكوكه ولكن مطيشه بوحدها ما مخلطاتش بشي حاجه اخرى كتكون طريه. وانا كنستعمل ديك لا مارك ديال غادي تبان ما لابس والو، ديك المطيشه اللي كتكون طريه شكل ديال ايطاليا عندها واحد البنه د المطيشه بلا ما نعذبكم. نجيب لكم نوريها لكم. عندي ديما الريزات ديالها هادي كناخذها من كارفور البنات، هي بصراحه غاليه، الباكيه ديالها فيها 3 كدير واحد شنقول لكم 2 اورو زياده ولا عليه تقريبا. هذه نتاع موتي، هذه بولبا موتي il est dans ta moi maman. Non, je l'ai pas trouvé. Regarde bien maman, regarde bien, je crois que je l'ai posé là-haut ou en bas avec les affaires de maman. D'abord فوالا الزوله ديالي. المهم هي هاد الموتي هادي هي احسن وحده تقدري ترومبلاسيها للمطيشه، فهمتوا؟ كاين بزاف، كاين بانزاني، كاين بزاف، ولكن بانزاني كتحسي باللي طيبوا المطيشه ولا هذا، هادي ما كتحسيش باللي طابت المطيشه، يعني فريمون مزيونه بزاف وباينه تكونوا استعملتوها 100% ايطاليان نتاع الايطالي، حلوه يعني ماشي حامضه، ماشي خاصك تزيدي سكر ولا لا. المهم كندير 3 د المطيشات طريين، كنشلضهم، كنحيد لهم القشور وكنشلضهم، كنحطهم مع الزيت البلديه اللي كتكون سخونه. داكور جو دون لا جو ترافاي ابري جو دون داكور جو دونري با تاسوار ماما. صافي المهم كندير زيت البلديه كتسخن في الطاجين او في المرميطه ديالك ولا كاسرونه ولا مقله، كتضيفي عليها ديك 3 د المطيشات اولا 2 ولا على حسب شنو عندك ولا ما ديريش كاع، كتضيفيهم وكتخليهم يدبلوا. من بعد داكشي كتضيفي عليه هاد الموتي هادو وكتحكي عليها واحد شحال درت شي 4 د الفصوص ولا 3 د الفصوص ديال الثومه، ما كيجيوش مجهدين. البنات اللي ما كيبغيوش الثومه راه والله ما كتجي مجهده، مي البنه ديالها في هادشي كتزيدي عليها واحد 4 د الفصوص. كتعجبني الثومه، كتعجبنيش ناكلها هكاك، ما كتعجبنيش ناكلها لا خضره ولا طايبه، مي كتعجبني تكون مطحونه ومتلفه في الماكله. كنلاحظ الا كانت كاينه ولا ما كايناش، كنلاحظها باسكو فريمون كتضيف واحد الحاجه. صافي كنحكوهم على المطيشه. ابخي كتخلطي كتخليه يتغلل شويه، كتشدي نفس هاد البواطه هادي كتشليها بالماء حيت كيكون باقي فيها المطيشه، وكتكبي شويه ماشي تجي جاريه ولكن ما تجيش قاصحه باش تحرق،
صافي كتكبي صافي. نقول لكم درت هذا الحجم هذا ديال الماء تقريبا كامله صافي. وخلط حيت انا درت 2 بواطات حيت انا عارفه غادي نعطيهم من بعد يديو معاهم. كنعرف بلي البلا هذا كيحمق الناس كاملين واي واحد كلا عندي كيحمق عليه. الحوته كتكون ديفيرونت مي لا صوص طوماط هي الوغ دائما كيطلبوا لي من بعد ياخذوها باسكو ما كيعرفوها سورتو الا كانوا اجانب اولا العيالات نتاعنا د المغرب اللي ما كيكونوش كيديروا بزاف الاكلات مغربيه اولا المذاق ولا ما عرفت. المهم دائما كيطلبوني نعطي لهم. سي بور سا درت بزاف عملت 2 بواطات هكذايا صافي. الا كنتي لي كنتي بوحديتك مع 2 الناس ولا انت وراجلك ولا ديري غير بواطه وحده ابخي صافي. كديري ديك الطوماط كتشلضي شويه كتزيدي معلقه صغيره ديال الكمون معلقه صغيره ديال التحميره معلقه صغيره لا شويه ديال الحر سواء فلفله سواء ديك الفلفل الاحمر الحار. المهم كتزيدي فيها شويه ضروري الحراره شويه وكتزيدي فيها المعدنوس والقزبر في هذا ماشي غير القزبر معدنوس وقزبر. الا عندك ما عندكش ديري غير ديك الاعشاب هيرب دو بروفونس ولا ديري غير ديك القزبر الناشف والمعدنوس الناشف عادي جدا كي ساباس. المهم هذا وكتضيفي البزار وملحه فقط كتخلطي كلشي على ما لاصوص ديالك الطبق يعني تغلي مزيان. كتكون لي كروفيت ديالك درتيهم قشرتيهم بيان سور الا كانوا لي كروفيت غوز كتدخليهم كتخرجيهم باش ما ينشفولكش ويقصحوا. سينو الا كان كسميتو الا كان دي كروفيت بلونش اولا غريس هادو كيكونوا طريين يعني خليهم واحد شويه حتى يرجعوا خوز عاد حيدي لاصوص صافي البنات. وها انتي عندك لاصوص طوماط ديالك فنه. التقديم كيف درت كيف شفتوا راه كنت كنوصلوا كان الفران طفيت له هذا مي لي بيتزا كنت باقي ما وجدتهمش. الو كيف شفتوا معايا جات البنت وجا خطيبها وكنا كنت باقي كنصايب مي الدار وداكشي كان كلشي سهله. هي اللي كملت لي بيتزا. بالنسبه للحوته من بعد خديتها درتها بلاصه في الطاوه بوحديتها. المطيشه راه غادي طيب غادي المطيشه تمشي في التقديم. الحوته كتدخل الفران بوحديتها بديك لاصوص كتزيدي لها ما لا والو. الغلط اللي درت هو نسيت انني ندير بابي كويسون من الفوق وبابي الومنيوم باش يبقى اللون ديال الحوته لون ديال الحوته. ومنين بغيها تغراتيني وترجع محمره حتى ال5 الاخرين 5 ديال الدقائق الاخرين تاع الطياب عاد غادي نحيد لها ديكشي ونخليها تغراتينا. انا لا دخلتها من الاول هكذا وخليتها واقيلا هي ما كطيبش ما كتحتاجش تياب بزاف كطيب اون فيغو هكاك 25 مينوت 30 مينوت غادي تكون طيبه. الصومو دغيا كيطيب راه شفتو كناكلوه خطر ميم كناكلوه في السوشي فهمتوا ملي كيحطوا لكم لي سوشي وديك اللعيبات المورسويات ديال السومو كتاكليه في طاغ كتاكليه كيطيب دغيا هو اللي ترو فوندو فوالا. المهم 25 دقيقه كتكون واجده مي فوكو دخلتها من الاول بلا والو يعني من الاول كانت هي 10 دقائق كانت رجعت ديجا كحيحله من الفوق الجلده ديالها مي سي با غراف الجلده ديالو ما كتكلش. الوغ اللحم ديالو جا هو هذاك جا بيان كوي. بينت لكمش في الاخر وي بينت لكم في الاخر غادي تكونوا شفتوا السومو يعني جا بارفي في لا كويسون. شوف ديك الجلده الفوقانيه اللي قلت لكم الا بغيتوها على المنظر حنا الصحاب وصافي ماشي مشكل مي الا بغيتوها على المنظر سي ميو تدخلوها بالبابي كويسون وتخليو 5 دقائق الاخرين بحال الخبز اولا شي حاجه اخرى الخبز ديال الكوكوط وديك الشيء حتى 5 دقائق الاخرين كتحيدي الغطاء باش يتحمر لك من فوق صافي بابا غير صافي. البنات هذه هي اللي درت. شنو درت اخر سلطه ماروكان مطيشه كونكومبر البصله الخلد المغرب ماشي الخلد هنا الخلد المغرب والمليحه والزيت الروميه هي الزيت المائده ماشي زيت الزيتون حنا ما كنديروش هادشي في الحسيمه زيت الزيتون. وكتخلطي كلشي كديري شويه المعدنوس ما عنديش معدنوس درت ديك الارب دو سالاد فيها معدنوس فيها سيبوليت ويا كلشي خلطت كلشي هبلوا عليها وما بغاوش يشبعوا منها ما درت لهمش كاع الفرماج والله درتها ياكل قالوا كتحمق قلت لهم صافي البروشين فوا نصيب لكم بول كو بور فو فريمون عجبات لهم كلينا بزاف بيتزات لي ديك لي ميني هوت دوغ تو يا بخي الحوته بقينا كنديروا فيها هكذا وهكذا. قلت لهم يلا قطعوا في الاخر من نكلاوها عجبات لهم لاصوص طوماط الحوته ما قدرناش ناكلو اكثر. انا ما كليتش مراد كلا سام ما كلاش حيت كلاها بومبو غرقها بومبو سام ما كلاش البارحه كاع الماكله حس الماكله ما دخلتلوش مننا كلا غالي بومبو شيبس داكشي اللي كنا حاطينه في الطبيله لها صافي. البنات هادشي وجا كلشي زوين. الخطا اللي قلت لكم هو الفرماج نتاع البيتزا خاصكم ما ديروش هذاك. ثاني حاجه
هو البواسون ما تدخلوش هكاك الفران باش ما ديروش نفس الحاجه ديالي. المهم هذا ما كان الباقي كان كلشي زوين، لعبنا ضحكنا غادي تكونوا شفتوا في الفيديو. ما بغيتش نعقدهم الكاميرا باسكو ما كانوش دايرين الماسك بيان سور، راكم عارفين بلا ماسك ما كيبانوش هما، مي سينو ملي كيكون عندهم الماسك بحال لا ديرنيير فوا كانوا بانوا معنا. اي فوالا غزولات ديالي وخليتهم على راحتهم، مي الصوت ماشي مشكل، كنا نلعبوا نضحكوا فريمون. صورت غير شويه حيت كان فيا النعاس جيتي كروفي، قلت لهم جلسوا نعسوا كانوا بغاو مي قالوا اوني ما كانوش بخير، يمكن خاصهم يرجعوا يدفوا طوا والدواوي وديك الماكينه داروا فيها الحوايج. المهم با مال دو تروك. بروشين فوا ان شاء الله الا جاو نعسوا هنايا غيكون عاوتاني ان جورني اخرى ان شاء الله. وهكذا وصافي الغزولات ديالي. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، تكونوا قبلتوا لي عليه. ومن هاني نفكركم بلي بيجو ما بقاش بزاف السوايع، يعني فونسيو. البنات بزاف خداو، ما كانش عندي فرصه نبارطاجي معكم شي حاجه بالانستغرام. فريمون كاين الجديد، جبت لكم الجديد ولي مونطر ولي بيجو اي تو كلهم اسي انوكسيدابل يهبلوا البنات سوغ لو سيت ديالي ولا لا بوتيك ديالي اونلاين حنانشانيل.com. تلقاوها ديما في صندوق الوصف. دخلي غير الانستغرام ديالي حنان شانيل، جبريني تما كنبوستي لك دي تروك ودخلي ديريكتومون. ممكن دي مونطر اللي واعرين اسي انوكسيدابل. ما بقى لي لا نقول لكم فيزيتيو لو سيت وتابوناو في القناه الا كنتو باقي ما درتوش ابوني، ولايك كيهمني بزاف لايك ديالكم على الراي ديال الفيديوهات اللي كتبغيو. وكنتمنى تكونوا مزيان ونشوفكم ان شاء الله غدا فيديو جديده اللي تكون محمسه لكم فايقه مزيان صحصحه. فوالا حبيباتي وتهلاو لي فراسكم بزاف كنبغيكم. باي عليكم، رحمه عليكم، بيزو.